وبشوف شي ما فيني أقوله. شو هو؟ بلش وشك يا حمار؟ وينك؟ لو سمحت جيب لي مخلل لفت. تكرم استاذ، فورا. كأنك خجلان شوكت؟ ليش بدي اخجل؟ طبيعي الواحد لما يشرب يصير وشه احمر. لا خجلان. انت ما اكلتي منيح. شبعت. كلي هلين كلي، كثير طيب الاكل. لك شو هالبنت هي؟ بابا شوف هالعبء اللي عم تساويه، وهذا قبل العرس بكم يوم. شو اعمل؟ افسخ الخطبة؟ شو عم تقول نوران؟ اصحى على حالك شوي ابني. لك مصاهرتهم بتكون خلاصنا للأبد. خلينا نشوف شو رح يصير بكرة. روح على شغلك هلأ. سبحت الجميلة سيدة المجتمع على جذع شجرة، وذلك على شاطئ عام مع سائقها. التقطت كاميراتنا صورا عديدة للآنسة هيلين، وقد شكل هذا صدمة أنا بورجيكم شو هي الصدمة، أنا بورجيكم. يعطيك العافية. أهلين، الله يعافيك. اكتب لي مخالفة على السريع. ما فهمت. اكتب لي مخالفة بسرعة، تجاوزت الإشارة الحمراء. ما شفتك بنوب. شو قصدك ما شفت شيء؟ ما شفتك. لازم تشوف هيك شيء. شو أنت مالك شرطي؟ أخي يلا تيسر بطريقك، تمام؟ ما راح روح، أنا تجاوزت الإشارة قدام عيونك، إذا أنت ما شفت ورفيقك اللي هنيك ما شاف فليكني إجيت إلا. هاد شغلي أنا، مو شغلك، يلا روح من هون. ما راح روح، ما راح روح لمحل بدك تكتب لي المخالفة غصبا عنك، عم تفهم؟ يا أخي أنا ما شفت، ما بشوف كل شيء، إذا بدك ياني خالفك مثل ما عم بتقول، رح أكتب لك مخالفة إيقاف السيارة بمحل ممنوع. مستحيل، وقفت السيارة لحتى نبهك، بدي مخالفتي لتجاوزي الإشارة، يلا. أنت مجنون حضرتك؟ مرضان شيء؟ مجنون ومريض، إلك عندي شيء؟ لا توقعني بمشاكل، روح من هون. شو أنت خايف لأنه السيارة فخمة؟ لو كانت سيارة حدا فقير كنت كتبت له مخالفة، مفكر إنه ظهري مسنود ما هيك؟ أخي ظهري ماله مسنود، عم تفهم؟ أنا مالي حدا ورح تخالفني. لا ما رح خالفك. بدك تكتب. يا سيدي ما رح أكتب. عن جد؟ إيه عن جد. إيه ماشي. يلا. ماشي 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 خلص. كمان هلا ما شفت شيء؟ هلا تكرم عينك. يلا خالفني. اعطيني شهادة السواقة. بسرعة بسرعة. شوكت. ايه شوكت. شوكت. ايه تشرفنا. ايه يلا اكتبها، يلا اكتبها، اكتب لي مخالفة إشارة، اعطيني الفاتورة، اعطيني القلم، وخلينا نشوف مين الشجاع. وقع لي هون. تفضل. لازم تقوم بواجبك. يعطيك العافية. الله يعافيك. مين منكم بعت الصور على الجرايد؟ عن جد مو نحن اللي بعتناهم هيلين، لا يكون بعتوهم هدوك العصافير. ليش شوكت ما بيجي يقعد معنا؟ ما بده تنزل صوره بالمجلات. مرحبا، انت شوفير الانسة هيلين، مزبوط هالكلام؟ لا رفيقة. بس أنا شفت الصور، مبينة علاقتكم حميمية. نزلي ايدك، نزلي ايدك. بما أنك تشتغل عند الست هيلين، وصل لها هالشي. نوران رح يتزوجها غصب عنه لأنه هن خسروا الدعوة وعم يأجلوا إصدار الحكم. رح يتزوجها نوران بس مشان مصرياتها. شو شايفتيني حمام زاجل عندك؟ شرفي قليلة انت. شوف، مع احترامي ما بقدر خبرها شي عرفته من خطيبها ببيته. انك شفتي على هالقصة؟ لين يلا نروح. لو وين بدك نروح؟ قومي. شو صاير لك انتي؟ ليش عايشة بالأوهام؟ قاعدة على الطاولة مع ناس عم يعطوا صورك للجرايد والمجلات وقاعدين عم يتمسخروا عليكي على الطالعة والنازلة. لك بس اعرفي عدوك من صديقك. ماشي روق، ليش عم تعصب؟ ولك مشينا، صارت الإشارة خطرة. أنا مروق، بس انتي يا هيلين انتي شو عم تستنى؟ يلا تحرك، افتح لي طريق يلا. افتح، افتح غطى المحرك، عم اقول لك افتحه، يلا افتحه، افتحه ولا بكسر لك البلور. زمر. نزل البلور. خد امسك، هلا زمر. يلا اركبي. يعني هذا هو وشك الهادي؟ لا، هذا الطبيعي.